السلام عليكم. أمل صقر، ممثلة مغربية. تواجدي هنايا في مهرجان مراكش ضيفة شرف بحال العديد من الممثلين والفنانين المغاربة، وأكيد هذا شرف ليا لأن مهرجان مراكش هذا يعني ليس مهرجان كالمهرجانات الأخرين، فهو أنا بالنسبة لي تقريبا مرتبة، ماشي تقريبا، هو المرتبة الأولى من حيث الاستعداد ديالو، من حيث الطاقم اللي كيشتغل فيه، من حيث الجودة اللي فيه، من حيث حتى نوعية الأفلام، نوعية الناس اللي كيعرضوا عليهم. شفنا نجوم عالميين اللي المهرجان كيخلي لنا هذه الفرصه لاننا نتلاقاو بهم في هذا المهرجان هذا. كاين العديد من الافلام، كاين لي ماستر كلاس اللي هما كنستافدوا منهم. كاين تكريمات عديده، ودائما مشكور جدا وانا فخوره به جدا لانهم دائما كيديروا التفاته جد طيبه للفنانين المغاربه. فذاك العام كان البسطاوي وهذا العام كاين خويي. فانا فخوره وفرحانه، وجد فرحانه، وكنجيب كل فرح، وكنشكرهم بزاف على العزومه ديالهم، الطاقم ديال مهرجان مراكش، واكيد على راسهم مولاي رشيد، سيدنا مولاي رشيد اللي كيشرف على هذا الشيء كله. الله يجازيه بخير. الجديد ديالي دابا عندي برنامج افتح قلبك على قناة دوزة اللي كيدوز اول ثلاث الاول من كل شهر. هو برنامج اجتماعي. عندي مسلسلين مدبلجين، جوج برازيليين على القناة الثانية دائما، ويلا ساليت دو كور ميتراج. واحد صورته في ايموزار، إخراج النادي العالمي، والثاني صورنا مؤخرا في مهرجان زاكورا من إخراج رشيد زكي وعبد الوهاب مجاهد. ف كان طريف، ويعني صورنا دغيا صورنا في نهار غدي مونطينا وتشاف في اختتام المهرجان. أنا في صدد تحضير الفيلمين سينمائيين اللي ان شاء الله يعني من غادي تجي الوقت المناسب غادي نعطيكم التفاصيل، وغنخصص القناه ديالكم بتفاصيل هاد الفيلمين ان شاء الله. قناه مدار تيفي، انا كنتبعكم وكنشجعكم وكنشكركم وكنتمنى لكم مسيره جد موفقه، ودائما ان شاء الله ترقبوا جديد امل صقر على قناه مدار تيفي. شكرا.